السلام عليكم خوتنا احبابنا متابعين بيبي العالمي. خوتي جيت نخبركم في كل عام، ذكر يقول لك ذكر فانما الذكرى تنفع المؤمنين. نخبر في خوتنا اصحاب الباك السنة، شهادة البكالوريا لسنه 2024، سنة 2024، دوره 2024، جماعة الباك كاع بنات واولاد كاع. نشكروا اصحاب التربية والتعليم بتكونوا جاهزين ان شاء الله يا رب العالمين. اليوم الاربعاء، اليوم 7 ماي، 8 ماي، يوم الاربعاء 8 ماي 2024، باش تكونوا جاهزين الباك ان شاء الله 8 تاع الصباح. شربوا الحليب، الحليب عندكم ال sport الرياضة، شربوا الحليب وفطروا زين، صلوا صلاتكم وروحوا بال baskets، لباس الرياضي بال baskets، بال survêt، بال tricot، التنكيز، باش شوية تكونوا ناشطين بنات وولاد، فهمتوني؟ وما تجوش لابسين لبسه مزير، ولاد ولا بنات، ولا تجوش لابسين لباس مزير، بيزاوات، السيباتات مزيرين، التريكوات مزيرين، عود على العرقان. لبسوا شوية large، ال hip hop شوية large، فهمت؟ شوية large باش تجري، باش تعود عندك la vitesse، فهمت؟ باش التنكيز راها فيها ان شاء الله يا رب العالمين انواع من انواع في الرياضة، انواع لتمارين باش ان شاء الله تقوموا بهم. نشكر الاساتذة اللي واقفين، رجال المؤسسة كاع، من المدير، من الطاقم، اصحاب الادارة، اساتذة كاع، الحراس، ربي يحفظهم. الاولاد اللي جايين يفوتوا كاع على مستوى الدوائر، القرب والبعد، كاع ربي يحفظهم. وان شاء الله يا رب العالمين فوز ان شاء الله للجميع. وجدوا رواحكم ان شاء الله يا رب العالمين يوم الخميس لو كنا من الاحياء تجي الاستدعاء تاع الباك ثاني ان شاء الله يا رب العالمين، مش من يوم يفوتوا ان شاء الله ثاني، باش تكونوا جاهزين وتقراوا تحضوا ان شاء الله يا رب العالمين. ربي يحفظنا ويحفظ بلادنا. وديما نذكركم، ادعوا لي رب العالمين، ديما نذكركم. قبيل شي واحد الراجل مثلا قال لي الحمد لله فكرتي في بنيتي، الحمد لله. قال لي انا ناسيين كاع، فهمتني؟ ذكر ودوا النكوه تاعكم، بطاقة دير الاستدعاء معاك، ما ديروش مشاكل ولا، ودخلوا بهدوء، خرجوا بهدوء، ما ديروش الزقاء. ودوا الاستدعاء معاكم وبطاقه التعريف الوطني، النكوه تاعك، فهمتوني؟ وان شاء الله تفوز بالصحة والعافية، والفوز على مستوى الجزائر كاع، صغير وكبير، وجماعه التربية والتعليم على مستوى الجزائر، اساتذة تاعنا كاع، طاقم اكاديمي، معلمين، اساتذة كاع، رجال التربية والتعليم، نساء ورجال على مستوى الجزائر، تحية لكم خالصة. bye bye خويا، الله صحيت.